والتاريخ يعرفنا مليح، يعرف حكاية شعب ما رضاش بالعبودية، قاوم الاستعمار وتحاور معاه باللغة اللي يفهمها. التضحية كانت كبيرة، 1.5 مليون شهيد، لكن الحرية تستاهل. 1 نوفمبر ثورة في الجزائر وإلهام لأحرار العالم.